حل الظلام على كل المكان، ظلام مفاجئ، ظلام مخيف، لا يرى أي شيء، ظلام لا نرى ملامح الموجودين، ظلام لا نرى الناس المحيطين بنا، ظلام لا نرى أي شيء في القاعة. متى سيعود النور؟ ومتى ستعود الحياة؟ ما هي شعوركم في هذه اللحظات؟ خوف؟ قلق؟ توتر؟ أريد أن أشرب الماء؟ لا، سأنتظر إلى أن تشعل الإضاءة. أريد أن أكمل قهوتي؟ لا، سأنتظر إلى أن تعود الإضاءة. فما بالكم بكفيفة عاشت سنوات طويلة داخل هذا الظلام. من منصة المتحدثين الملهمين كوثر الحمدي ترحب بكم، فأهلا وسهلا. خريجة علم الاجتماع والخدمة الاجتماعية من جامعة الملك فيصل لعام 2018، صاحبة مبادرة برايل بوك، وحاصلة على جائزة ثمر من بنك التنمية الاجتماعية. بداية حياتي ما كانت في أي مشكلة صحية، ضعف نظر بسيط عولج بلباس النظارة. بدأت درست السنة الأولى إلى أن أنهيت السنة الثانية في المدرسة من غير أي مشاكل. فجأة وبدون مقدمات وبدون أي سابق إنذار، انفصال مفاجئ بالشبكية. تلاشى البصر شيئاً فشيئاً إلى أن لا نرى أي شيء. كانت الصدمة مفاجئة على الأهل، صدمة مرعبة، صدمة مخيفة. كوثر وقفت حياتها، كوثر ما تقدر تكمل دراسة، كوثر ما راح تعيش مثل ما يعيش الأطفال اللي مثلها بالسن. إلى أن أخبر أهلي بأن هناك مدرسة خاصة لتدريس المكفوفين تم تسجيلي بها. مديرة المدرسة قالت هناك خيارين، إما أن كوثر ترجع وتعيد السنتين اللي درستهم، أو تكمل من السنة اللي هي وقفت عندها، ولكن راح تكون صعوبات. إذا رجعت سنة أولى راح تتعلم كيف تلمس، كيف تمسك، كيف تشوف كل شيء باللمس وتتقوى عندها اللمس. أما إذا دخلت مباشرة بالدراسة العلمية قد تجد صعوبات في تعلم برايل. متخيلين واحدة خذت المرتبة الأولى تعيد سنتين، خذت امتياز تعيد سنتين؟ وين صارت هذه؟ في أي مكان؟ هذا اللحظة أثرت فيني إلى الآن. تخرجت من الثانوي، قلت يا كوثر مفروض أنت متخرجة قبل سنتين. تخرجت من الجامعة، قلت يا كوثر اللي مثلش تخرجوا من سنتين وهم توظفوا وأنت توش تتخرجين. هذه اللحظة لما تكون في القمة، تكون أعلى القمة، وفجأة إلى الهاوية، سقوط مفاجئ، راح تحس بقوة الضربة اللي وصلتك. على ما تستوعب الألم
تستوعب الضربة اللي وصلتك، راح تبدأ تصعد السلم خطوة بخطوة. ولكن بهذه اللحظات خطواتك راح تكون ثابتة، راح تكون قوية، كلها ثقة، من غير خوف، من غير أي تردد. هذه الصعوبة راح تجعلك ناجح ومتميز. دخلت الجامعة، واجهتني صعوبات. هنا بدأت المرحلة الثانية وصعوبات أخرى. أول من أهم الصعوبات اللي أنا تحملتها، وكل كفيف يدخل الجامعة يتحملها، هي تحويل الكتب إلى برايل. أني أنا آخذ هذا الكتاب وبنفسي أكتبه كلمة كلمة، أحوله للوورد عشان بس أقدر أطبعه باللمس، وقت الاختبار أجي أذاكر. كانت بعض الحلول هناك بين المكفوفين، فأنا وزميلتي كنا نفس التخصص، فقلنا حل مؤقت، أنتي نص المادة أو أنتي نص المواد وأنا النص، أنت تكتبين مادتين ثلاث، أنا أكتب النص الثاني، وبعدها نروح للمطبعة برايل بالجامعة ونطبع. هذا حل مؤقت كل كفيف ممكن أنه هو يعمل في الجامعة. سألت نفسي يا كوثر، الآن قاربتي التخرج وأنهيتي كل هذه الصعوبات وقدرتي تتغلبين عليها، ما راح يجي مكفوفين من بعدك يعانون نفس الصعوبة؟ ما راح يجي مكفوفين يشوفون نفس الصعوبات يحاولون يتغلبون عليها؟ ليش ما تطلقين مبادرة تخفف من حملهم، تخفف من هذا التعب اللي الطالب يجلس يكتب عشان بس قبل الاختبار بيوم بيومين يذاكر، وتكون كل حياته الدراسية كتابة بكتابة وتحويل المادة إلى برايل. فأطلقت مبادرة برايل بوك. طبعا هذه المبادرة فكرتها أن الشخص السليم يتطوع أنه هو يكتب ويحول المادة الدراسية للكفيف إلى الوورد عشان بعدين يقدر يطبعها بالبرايل. طرحت الفكرة، سويت إعلان واتساب في مبادرة كذا كذا، من يريد يشارك. فكرت قلت إذا 10 متطوعات 20 متطوعة شاركوا معي جدا ممتاز. أول الشهور شهر شهرين تفاجأت 50 متطوعة خلال أول الأيام تطوعوا بالدخول هذه المبادرة. أنا أبي أشارك، أنا أبي منهم من قال كنت أبحث عن مبادرة مميزة أشارك فيها أتطوع فيها. منهم من قال شفت مكفوفين معاي بالفصل الدراسي، شفت مكفوفين معاي بالقاعة كيف هم قاعدين يتحملون صعوبات الطالب السليم العادي ما كان يتحملها، كان هو اللي يكتب. فقلت أنا أبي أساعد هذه الفئة، اشتركوا معي. الفكرة نفسها سوقت لنفسها، أنا ما دخلت إعلام ولا تواصلت مع أي شخصية إعلامية أن نشري هذه فكرتي. الفكرة نفسها سوقت لنفسها. بعد فترة لقيت من المجتمع الاهتمام، لقيت من المجتمع الدعم. يا كوثر هذه طابعة برايل، طابعة شخصية تخلينها عندك بالبيت، تطبعين لكل شخص كفيف يحتاج إلى الطباعة.
الآن في عام 2022 في واحدة من الطالبات طبعت عندي من أول ما أطلقت المبادرة إلى أن تخرجت، قالت لي يا كوثر هذه آخر مادة أنا أطبعها عندك، باركي لي راح أتخرج. قلت معقول 4 سنوات راحت، 4 سنوات من انطلقت المبادرة هناك من استفاد وبدأ حياته الدراسية معاي وأنهاها وتخرج مع هذه المبادرة، وجاءوا أيضا أشخاص آخرين دخلوا واستفادوا من هذه المبادرة. الآن أنا أقول لكل شخص موجود في هذه القاعة بادر، لا تنتظر غيرك يبادر، لا تخاف، لا تتردد، المبادرة في كل مكان تقدر تسويها، الأفكار موجودة، بس مين اللي يبادر؟ بادر على مستوى أسرتك، على مستوى عائلتك، على مستوى القرية، بادر حتى لو على مستوى الشخصي، أنت بادر لنفسك ولا تنتظر غيرك يبادر. شكراً لحسن استماعكم، السلام عليكم.